البنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا عندي في المحل ديال الكرا ديال التكاشط هنا في مراكش. غادي ندير لكم دويره هكا في البيسات، التكاشط والقفاطن اللي كنكري عندي هنا في المحل. فمرحبا بكم والف الف مرحبا، والاثمنه جد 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 مناسبه. هانتوما نبدا لكم من التكشيطه الاولى. بالنسبة للتكشيطه الاولى، كما كتشوفوا، فبالثوب كريب و كاميرا عامرة بالعقيق، les strass، شي حاجة ماويه واللون صيفي. كما كتشوفوا، شي حاجة راقية كيف اللبسه، كتجي هائلة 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 في اللبسه، ما نقولش لكم. فيها اللوينات هذه، فيها البوردو ليكم rose indien. كما كتشوفوا، كتجي زوينة حتى هي في اللبسه، واللون راقي كما كتعرفوا، لون الموضة اللي خرج هذا العام هذا. ف كما كتشوفوا، عامر بالتنبات هكا، بالعقيق، les strass، شي حاجة top البنات، كتجي زوينة هكا في اللبسه. وكما قلت لكم، اثمنه جد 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 مناسبه. مرحبا بكم والف الف مرحبا عندي. هانتوما ها تكاشط، تبارك الله، شي حاجة هماويه. بالنسبة للمضمه، الا ما عجبتكمش مثلا المضمه، راه كنكري المضمه كعراضين شويه. فهادو اللي حاطه هكا مع البيسه، هانتوما كتشوفوا شي حاجة راقية البنات، وعامرين عامرين حتى من اللور عامرين. هانتوما باش تعرفوا بان راه فيهم les strass حتى من اللور، راه شي حاجة راه لا يعلى عليها البنات. وعندي لكم هاد ال blanche هذا، كما كتشوفوا، شي حاجة راقية البنات، هكا للعريسات اللي بغات دير هكا ليلة الحنة او تلبسها هكا في الليله، في اللبسه الاولى، فكتجي غزاله. هانتوما فيها الالوان، كما كتعرفوا الالوان هما اللي في tendance هذا العام. شي حاجة عامرة وثقيله ما شاء الله، كبالعقيقات. كما قلت لكم، المضمه يعني ممكن تشونجيو هكا المضمه. فهذه اللي جات معها البرونز، هذه ديال المضمه. هانتوما ومن اللور كذلك، كما قلت لكم، راه كتجي هائلة هكا في اللبسه حتى من اللور، وبالثوب كريب اكيد البنات، راه شي حاجة هماويه، شي حاجة لا يعلى عليها. هانتوما كتشوفوا، والاثمنه جد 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 مناسبه. عندي لكم هذه حتى هي، ممكن نكريها للعريسات او ممكن تكرا حتى البنات هكا يلبسوها. هانتوما كي كتجي من اللور عامره، وكذلك من القدام حتى هي عامره. هانتوما كتشوفوا، نحاول نصورها لكم حيت دايرها الفوق عند الخزنة ديال الفيترينا. هانتوما كتشوفوا شي حاجة واعرة البنات، عامرة عامرة بالعقيق ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا، هانتوما شوفوا les strass، شوفوا العقيقات، شوفوا ال design ديالها كيفاش داير. كنكري معاها حتى الجوهر كما كتشوفوا، شي حاجة ماويه البنات. وحتى الشامر حتى هو كنكريه، شي حاجة واعرة البنات. عندي لكم هاد ال orange هادي اللي في الفيترينا، راه الصراحة راه اش غنقول لكم، راه شي حاجة اللي عامرة les strass. هانتوما كتشوفوا، والسفيفه عريضة كتجي فنه في اللبسه بحال هكا بهاد ال orange هادي، والمضمه ديالها شتي كي دايرة، كتحمق كتحمق البنات، شي حاجة هماويه la classe. هانتوما وهذيك اللي وريت لكم دابا عاد، هذيك اللي في الخضيضر، شوفوا كي دايرة. انا نحاول نصورها لكم مزيان باش تشوفوها. هانتوما شي حاجة la classe، شي حاجة واعرة. شفتوا كي دايرة، شفتوا كي عامرة عامرة تبارك الله. عندي لكم هاد ال bleu roi هذا، شو كي داير، شوف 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 كي عامر ب les strass والعقيق، شي حاجة top البنات. قلت لكم راه اثمنه راه مناسبة. هانتوما كتشوفوا، شفتوا كي عامرة تبارك الله ما شاء الله، والالوان صيفية بالثوب كريب كما قلت لكم، وحتى من اللور ديالها شي حاجة عامرة. شفتوا الظهر ديالها كيفاش داير، هانتوما من الظهر جاية كاملة عامرة بالعقيق و les strass من اللور، شي حاجة top البنات. شوفوا لي البنات هاد الخضيضره هادي اللي منبته بال orange، تبارك الله كي دايرة. شوف شي حاجة واعرة البنات. كما قلت لكم راه اثمنه جد مناسبة، والتكاش تبارك الله راه ما شاء الله شي حاجة ديال هاد العام هادي. هانتوما تشوفوا الظهر ديالها كيفاش داير. الكميمات هما فيهم الاستخاص، الجوهر، العقيق. هانتوما تشوفوا هاد ال rose fuchsia هادي كي داير مطرز فيه les strass، العقيقات. هادي غادي تلبس غتبان شي حاجة top، راه هكا ملبوسه. شوف كي كتبان ما شاء الله. شوفوا ليا هاد القفيطين هذا كيفاش داير بالثوب كريب، راه ملي كيجي ملبوس كيجي évasé، كيجي زوين خفيف صراحة زوين، وبالسفيفه الغليظة. راكم عارفين هي ال tendance ديال هاد العام هذا. كاين هاد التكشيطه هادي، شوف كيفاش دايرة البنات. هادي في عين نوريها لكم هانتوما التكشيطه هادي كيفاش دايرة. هادي ملي كتلبس كتجي زوينة. هاد البوردو هذا عرفتي راه شي حاجة ولا اروع. هانتوما تشوفوا، واكيد الاستخاص العقيق شي حاجة top البنات. هانتوما راه الظهر ديالها حتى هو معمرها بالعقيقات les strass. مرحبا بكم البنات للمحل. المحل كاين في عين الطيف مراكش في الزهور. مرحبا والف مرحبا. الاثمنه جد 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 مناسبة البنات، اثمنه جد مناسبة. مرحبا بكم والف مرحبا. غنخلي لكم الانستغرام ديالي في صندوق الوصف.